السلامة، مرحبا بك. normalement الصوت مليح. OK، كويس كويس. السلامة. شكون ما على باليش ولا الصوت مليح؟ لا هم يسمعوا فيا؟ مع السلامة. OK. تعليقات ما رانيش نشوف التعليقات، ما على باليش علاه. ماذا يحدث هنا؟ هيا خلي سلامة. اللي عنده أي سؤال يطرحه. واللي بغانا يسقسي مرحبا يس. ما عجبنيش ال live هذا تاعي، ما لقيتش كاع منين نشوف. OK، هاي راني زدت ال light. OK، واش ثاني؟